يا مساء الخيرات والنعيم. يمكن قبل ما اتكلم عن الطاقة كان لازم ان انا اقعد في جو في النص الاخير من الليل، لان اعلى الطاقات اللي في الكون هي طاقة قبل شروق الشمس. قبل ما ادخل بتفاصيل اكتر في دورة الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي، خلوني بس اتكلم عن كلمة طاقة. تلك الكلمة اللي عاملة يعني يعني لخبطة عند بعض الناس، ناس مؤيدين وناس معارضين وناس لسه ما يعرفوش وناس متشككين. فخليني بس الأول أسأل، هي إيه طاقة دي؟ يعني إيه كلمة طاقة؟ لو قلنا أخدنا مثلا آية بتقول ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. اقف هنا شوية واسأل نفسك، طاقة هنا مقصود بيها إيه؟ يعني لو جبنا شخصين، واحد عنده تحمل ويعني الأشياء اللي عنده قدر طاقته، واحد تاني الأشياء اللي عنده أعلى من قدر طاقته. لو حللنا الشخصين فسيولوجيا أو بيولوجيا، هنلاقي الفرق بين الاتنين إيه؟ من الناحية البيولوجية في الغالب مش هتلاقي حاجة. هديك مثال يوضح أكتر. لو أنت في يوم من الأيام كنت صاحي عندك طاقة وحماس ومنطلق عشان تعمل اللي انت حياتك العادية او اهدافك او الخطة اللي انت ماشي عليها، فانت طاقتك عالية. يوم تاني انت نفسك الطاقة عندك قليلة. لو جبنا انت الاولاني وانت التاني، الفرق بين الاتنين ايه؟ اهو ده المقصود بالطاقة. يمكن اصطلح على ان الطاقة كلمة بتتقال على اي قوة تحدث تأثير ولكنها غير مرئية. هعيد تاني، قوة تحدث تأثير ما ولكن انت مش عارف تشوفها بالعين المجردة، مش واضحة بالنسبة لك. يعني زمان مثلا لما كان في واحد ماشي ومعاه العكاز بتاعه، وفي العكاز بتاعه او العصا بتاعته في حديدة من تحت، فجأة لقى في قوة بتسحب الحديد ده وبتشده ليها، فأطلق على هذه القوة المغناطيس، لأنه قوة تحدث تأثير ولكنها غير مرئية. التيار اللي بيسري في الأسلاك اللي بيحدث تأثير أطلق عليه الطاقة الكهربائية. هنقف هنا شوية ونركز جوانا بقى. فكرة ممكن تجيلك في عقلك، تسمع مثلا أخبار أو تسمع كلام من حد، فالكلام يدمر طاقتك، ينزل طاقتك في الأرض، يخليك مش قادر تعمل حاجة، مالكش نفس تعمل حاجة، خملان. وكلام تاني ممكن يحفزك ويفجر طاقتك ويخليك قادر تنطلق وتعمل اللي انت عايزه في حياتك. ايه الفرق بين الاتنين دول؟ الكلام او الفكرة عملت ايه؟ ده اللي احنا بنطلق عليه بقى الطاقة الحيوية، اللي هي الحاجة اللي جواك دي اللي غير مرئية، اللي ممكن تخليك عندك قوة تكسر الدنيا وتنطلق في حياتك بلا أي معرقلات تقدر توقفك، أو ممكن فجأة تلاقيك مش قادر تتحرك وضعيف واهن. هي دي الطاقة اللي بنطلق عليها الطاقة الحيوية، أو بعض الناس بيسموها البايو ريزونانس، أو ليها مسميات كتير عشان ما لخبطكوش، بايو انرجي. المهم ده مفهوم الطاقة اللي نقصده. طب الطاقة دي بتعمل ايه؟ خلينا نتكلم عن 3 حاجات. أول شيء على مستوى المشاعر، تاني شيء على مستوى الجسد المادي بتاعك اللي هو الجسم، تالت شيء على مستوى الواقع اللي انت عايشه. خلاص؟ مشاعر، جسد، واقع انت عايشه. لو بدأنا الأول في المشاعر، لو الطاقة عندك عالية هتلاقي دايما المشاعر المصاحبة ليك طول اليوم استمتاع، نشوة، سعادة، حالة من الفرح، وحالة من يعني مشاعر كتير، بهجة اللي بيسموها الجويفul. كل المشاعر دي بتكون مصاحبة ليك أطول فترة ممكنة في اليوم. مشاعر قوة، مشاعر قدرة، دي بتبقى مشاعرك من جواك، إحساس بإنك قادر، طاقة متفجرة. ده أول تأثير على مستوى المشاعر. تاني تأثير إنك بتحس إن جسمك صحي، حاسس بحالة من الحيوية، حاسس بنشاط، اتصالك بجسدك عالي جدا، وبالتالي
انت حاسس، عارفين حالة الصحة دي طاقة متفجرة في الجسد وفي كل العروق والخلايا. الطاقة دي بقى بتخلي الخلايا تحيا، وظائفها البيولوجية بتشتغل أعلى بكتير من لو كانت الطاقة أقل. انت عارف لو الطاقة قليلة الخلايا دي بتضعف، وبالتالي مناعتها بتضعف، فبالتالي بينشأ فيها أمراض. أي مرض بينشأ في أي عضو في الجسد معناه أن الطاقة اللي داخلة العضو ده بقت قليلة، وبالتالي مناعته قلت، فأصبح بيتعب وقرب يموت. واللي بيموت نهائي ده اللي بيبقى مرض، وليها مسميات بقى كتير على حسب الخلايا اللي بقت مريضة دي أو ماتت في أنهي عضو في الجسم، ومسميات مختلفة الطب سماها. على مستوى الحالة وعلى مستوى الواقع اللي انت عايشه، لو انت الطاقة عندك عالية هتلاقي نفسك كل هدف انت عايزه بيحصل بسرعة. هتلاقي نفسك فجأة من غير ترتيبات، تلاقي الأحداث كلها في الحياة بتتشكل، والظروف بتتشكل لتسهيل وصولك للغاية اللي انت عايزها أو للهدف أو الحلم اللي انت عايزه. لو الطاقة عندك ملخبطة هتلاقي برضو بنفس الطريقة كل الظروف بتتشكل وتتجمع لجعلك في حالة لخبطة، لعرقلتك. فتلاقي أي حاجة أنت عايزها ظروف خارجية قوية من كل اتجاه بتمنعك أو بتوقفك أو بتعرقلك. يمكن زمان أول ما سمعت عن الطاقة كنت بقول إيه يا عم الكلام الفاضي، إيه الخزعبلات دي، أقعد أعمل كده بقى وأعزم بقى والحاجات اللي أنتوا عارفينها دي. بصراحة كنت ماشي مع الموروث، وكنت أحد أنصار هذا الموروث يعني بشدة وبقوة يعني، لغاية ما حياتي لخبطت بصورة لا تتخيلوها. مشاكل ولخبطة، ودخلت في بيزنس وخسرت فلوسي، حكيتها لكم في مرة في قصتي مع النعيم، وبقى عليا ديون كتير إلى آخره. وقعدت 5 سنين من عمري في قلب المشاكل. كانت النتيجة ان انا ما عادش في حتة في وشي تقريبا سليمة من الحبوب والبثور بسبب الألم النفسي واللخبطة. كان عندي حالة من ضيق الصدر، ويمكن كان عندي مرض كده اللي هو اسمه الربو، وكنت عايش على بخاخ. يعني حتى اذكر الاطباء قالوا لي طالما وصلت للسن ده، كنت اتخرجت من الجامعة وانت لسه عندك حساسية الصدر دي، هتفضل عايش طول حياتك بالبخاخ. كان بيمسكني صداع نصفي، والله صداع نصفي، كان ممكن يبقى قاعد بال12 وال20 ساعة ماسك في دماغي، انام واصحى وهو لسه ماسك بمنتهى القوة، مفيش اي شيء بيشيله. حتى لو اخدت ادوية مهدئة او حبوب للصداع كان بينزل درجة بسيطة او درجة 50%، بس لا زال موجود. مودي ما كانش في الطبيعي، كان في ألم بيحصل اسفل منطقة المعدة لمنطقة القولون، بيحصل فجأة بعد اكل، بعد انفعال، كحاجة نرفزتني، ألم شديد رهيب كأنه بيعصر المعدة من جوه، اللي هو اصطلح على تسميته القولون. لغاية ما في يوم من الأيام قلت ربنا أمرنا نتبين، طب ما أتبين أشوف إيه الطاقة دي، بيكلموا عنها إيه. درست ورحت وسافرت وقعدت أسمع من كذا شخص ومن كذا مدرسة، لغاية ما أنا هأقسم وربنا هيحاسبني على القسم ده، والله الذي لا إله إلا هو، بعد ما درست الطاقة كانت نقطة تحول رهيب في حياتي. أنا حصل في حياتي كذا نقطة تحول، من أعظم نقاط تحول حياتي يوم ما درست الطاقة دي. كانت النتيجة لما فهمت تأثير مراكز الطاقة على أعضاء الجسد، يعني كل مركز طاقة متصل بغدد في الجسد ومتصل بأعضاء معينة. لما بدأت أشتغل على مراكز الطاقة دي بنظف كل الطاقة السلبية اللي فيها، من فضل الله في وقت قياسي اختفى القولون من حياتي تماما. القولون اللي لغاية النهاردة الطب مش لاقي له علاج، ومعظم الأدوية اللي عليه هي عبارة عن مسكنات فقط. الصداع النصفي أو الصداع كصداع، والله العلي العظيم ما أنا فاكر آخر مرة جالي صداع إمتى، ناسي، ما عادش، يمكن بقالي سنين. حتى صداع بس كده ما عادش بيجي، لأن بعد كده اكتشفت أن الصداع هو عبارة عن تراكم طاقي في بعض مراكز الطاقة فيبدأ يعمل صداع. الطب لغاية النهارده بيديك دواء يشيل الصداع، يعني يوقف لك ويخدر لك إحساسك بالصداع، مش يشيل السبب. ميزة طبعا الربو بقى والبخاخ وكل الكلام ده اختفى. بشرتي بسم الله ما شاء الله بقت رائعة، والأحلى كمان يمكن دي هنتكلم بيها في الكورس إن شاء الله، تدريبات عملية تخلي أعراض الشيخوخة تقل
وطبعا مستحيل تروح ولكن هتقل، فتلاقي نفسك بقيت حيوي اكتر، واللي هيشوفك هيحس انك سنك صغر. واللي شافني زمان او شاف فيديوهاتي زمان 2009 2010 هيدرك الفرق اللي حصل. اكتشفت كمان على مستوى الاهداف، حققت اهداف كانت اكبر بكتير، مش عايز ابالغ اقول 1000 مرة والكلام ده، بكتير جدا من اللي كنت حاطه في حياتي. دورة الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي ما تنفعش إلا الواحد عنده نية من جوه بصدق إنه يخلي حياته جنة، مش واحد نفسه، لأ، ناوي بصدق إنه يعمل الحاجات اللي هتتقال ويستمتع بيها. لأن يمكن من ضمن مميزات الدورة دي إن بعد اليوم التاني 70 إلى 75% بيبدأوا يحسوا الطاقة. في أول يوم بيبقى العدد قليل، بعد اليوم التاني بيزيدوا أكتر العدد، على آخر يوم بيبقى من 90 إلى 95% حسوا الطاقة ودقوها وشافوا تغيير أثناء الكورس. يمكن الدورة دي أو الكورس ده أنا عامل فيه تغييرات كتير، أضفت إليه 12 ساعة كاملين في تدريبات عملية أول مرة أعملها. هي دورة بتتعمل، أنا دايما بعملها في الدولة مرة كل سنة أو كل سنتين. فالدورة دي أضفت فيها حاجات كتير جديدة لم تكن مسبوقة في الدورات اللي قبل كده، بحيث زي ما قلت لكم بقى التغيير اللي بعمله الآن في الدورات الإنسان يتفرمط ويحصل على النتيجة عمليا أثناء الكورس. أضفت فيها تدريبات عملية زي ما عملنا في بعض الكورسات الجديدة، بحيث تحسها وتستشعرها وتلمسها وتدوق نتائجها أثناء الدورة. يمكن هتلاقوا إن شاء الله تحت في آخر الصفحة بعض آراء الناس اللي حضروا الدورة في مختلف الدول العربية عشان تسمع منهم رأيهم في الدورة إيه هي بقى دورة الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي. هي عبارة عن 4 أيام متتالية، كل يوم 8 ساعات. وأنا عارف إن هيجيلك فكرة سلبية، 8 ساعات عشان أحضر دورة؟ والله اللي عايز يعيش يدوق النعيم بجد ويعيش الحياة اللي هو فعلا يستحق إنه يعيشها، وإن إلهك خلقك في الأرض وإن أنزلك في الأرض وجعلك في الأرض عشان تعيشها، بيتهيألي إنك تجاهد في سبيل العلم. 4 أيام ولا حاجة قدام اللي هتحققه في حياتك فعليا وعمليا وواقعيا، واللي حواليك كله هيشوفه. يمكن أنا نفسي قلتها وكل اللي حضرها بيقول الكلمة دي، احنا ما كناش عايشين قبل كده. الدورة اللي دايما كل اللي يحضرها يقول بالحرف احنا ما كناش عايشين قبل كده، لأنك هتتعرف على أنواع مختلفة وطرق كتير تعيش بيها السعادة والنعيم والوفرة، يعني بصورة، يعني مش عايز برضه أكون ببالغ قوي، ولكن بصورة أنا متأكد أنها هتكون خارج حسبانك لو ما كنتش درست الطاقة قبل كده ولا سمعت عنها. وحتى لو كنت درستها قبل كده اللي هيتقدم هيكون مختلف، لأنه مستوحى من الكتب السماوية بحيث يبقى أعمق وأشد تأثير داخل أيام الدورة. برضو حاجة تانية، في بعض الناس اللي عندهم معاناة في حياتهم أو عندهم لخبطة، دايما بنكشهم أو بقرص ودنهم بالطريقة دي. 4 أيام 8 ساعات في اليوم، طبعا هي معمولة بطريقة تخليك يعني مستحيل تبقى زهقان، وفي كذا بريك يعني، وفي كذا حاجة عملية بحيث تبقى الجو كله 8 أيام في اليوم ممتع جدا بالبريك وبالأكل وبالأكتيفيتي اللي هنعملها. المهم، فيقول أنا هقعد 4 أيام الظروف مش سامحاني، مش هقدر أتصرف. فبقرص ودنه قرصة وبقول له بص، في ناس كتير بيبقوا عايشين كده، يفضل عايش ناسي نفسه، مش عارف ان جسده بيبدأ يتعب وفي حاجات بتحصل لو الطاقة مش متظبطة صح، يقوم لا قدر الله ربنا يا رب يعافيكوا يحصل له مرض ما او مشكلة ما فيقع ويدخل المستشفى، ويطلع الطبيب يقوم قايل هيفضل قاعد على حسب بقى 4 أيام، أسبوع، أسبوعين. سبحان الله بيخلق وقت، سبحان الله بيتصرف، وكل عيلته بتظبط نفسها انه يفضل قاعد في العناية المركزة هذه الايام. فبقول له يا بني ادم، دي قرصة الودن بقى، عشان السلبي العناية المركزة هي انتقال من السالب للصفر، انتقال من المرض للطبيعية، انتقال من حالة الألم وحالة المعاناة لحالة يدوب تعرف تعيش فيها وتتعامل، والله ساعات تحت الصفر كمان. فانت بتفضلها وقت وتفضلها أيام، ولكن معلومات بتخليك فوق الصفر بمراحل.
صحة وحيوية ونشاط وقوة وتيسير في الحياة ووفرة وبسط، مش عارف توفر لها أيام، ده اختيارك، انت حر. فيكم ناس دلوقتي ممكن يكونوا بيشوفوا الفيديو ده وكذا مرة جه ميعاد الدورة، أصل الظروف مش سامحالي، والأيام بتعدي عليه والسنة بتعدي ورا السنة، ده اختيارك. المهم ان الدورة عبارة عن 4 أيام، كل يوم 8 ساعات تدريبات عملية. هتعرف أولا ازاي تستخدم الطاقة لتعيش المشاعر اللي انت عايزها بمنتهى السهولة واليسر، تدريبات عملية بسيطة. رقم 2، ازاي تستخدم الطاقة اللي انا بعتبرها اكبر جندي موجود الآن وتم اكتشافه من جنود الله في الأرض أو في الكون، لكي تستشعر التشافي وتتلاشى أي أمراض موجودة في جسدك، حتى الأمراض اللي بعض الأطباء الآن مش لاقيين لها علاج أو بيسموها ميؤوس منها، المسميات السلبية دي، أو مشؤومة أو الكلام ده. وحتى لو بتاخد دواء، عشان ما حدش يفهم من كلامي ان انا بقول لك وقف الادويه والكلام ده، بالعكس، ده المناعه عندك هتعلى. فحتى لو كنت بتاخد اي دواء وبتتعالج مع طبيب، هتلاقي المناعه وتاثير الدواء بدا يبقى ازيد، وقابليه جسمك للتشافي هتبقى اعلى. رقم 4 أو 3 أقصد، إنك هتلمس التغيير الفعلي الحقيقي بعد فترة بسيطة على الواقع بتاعك بيسر وسهولة. هنعمل تدريبات كتير جدا ازاي بقى تسرع من سرعة الأهداف في حياتك، لما تدرك إن الجانب المادي اللي احنا شايفينه بعينينا ده لا يتعدى 1 أو 2% من الكون الطاقي الغير مرئي. الكون الطاقي الغير مرئي ده هو الأكثر تأثير على الكون المادي. عشان كده إن الله لا يغير ما بقوم، اللي هو الظهور المادي عليهم، على أجسادهم، على حياتهم، على واقعهم، حتى يغيروا ما بأنفسهم، اللي هو الجزء الطاقي اللي جواك الغير مرئي، اللي ما حدش يعرف يلاحظه ولا ينتبه ليه. انتوا عارفين كمان ان الناس، ودي بنقولها كتير في الكورسات، معظم الناس في الحياة بيسعوا للماديات، للنجاحات، لأي شيء في الأهداف في الحياة من أجل المشاعر. يعني مثلا واحد عايز يبقى في وظيفة عشان يبقى معاه فلوس، عشان لما يكون معاه فلوس يعرف يشتري اللي هو عايزه فيبقى سعيد، يعني في الآخر مشاعر. واحد عايز يبقى غني مليونير عشان يبقى بيشتري اللي هو عايزه في حياته عشان يكون سعيد، يعني في الغالب مشاعر. واحدة عاوزة تخلف، أو واحد عاوز يتجوز عشان يبقى عايش حب ومتعة مع شريكه أو مع شريكته، وبالتالي مشاعر. فكل الناس اللي عاوز يبقى مشهور، اللي عاوز يبقى كذا كذا كذا، كل الناس بيسعوا في الأرض من أجل المشاعر. يعني بعد الأهداف ما تتحقق، في الكورس هتتعلم أحد أخطر أسرار الكون، إنك لما تسعى للمشاعر، والمشاعر هي طاقة يعني، وتحصل عليها، الأهداف المساوية لهذه المشاعر هتتجلى بأسرع مما تتخيل في حياتك. فأنت بقيت بتعمل العكس، الناس بتجري ورا الأهداف عشان تبقى سعيدة، وأنت بتبقى سعيد ومرتاح، والأهداف بتجيلك تدريجي بمنتهى اليسر. فأنت ماشي بالطريقة الصحيحة، الأسرع والأكثر تأثيرا في الحياة. برضو حتة تانية مهمة جدا، إن ناس كتير بيبقى عنده أفكار سلبية معرقلة في حياته، ما يعرفش إن الأفكار السلبية دي سببها وجود طاقة سلبية في الجسد أو في النفس بقى بصورة قوية، وبالتالي الأفكار السلبية بتيجي تجذب لحياتك بسبب هذه الطاقة اللي موجودة جواك. حاجة تانية مهمة، إزاي تحمي نفسك. واللي هيعرف الطاقة هيكتشف إن هو طول ما هو ماشي وهو مش منتبه، طاقات سلبية من المحيطين بتؤثر فيه، في الأماكن والأشياء اللي بتستخدمها والسيارات والدول. لو في طاقات سلبية حواليك بتتأثر بيها وانت مش منتبه ومش دارس أصلا. هتعرف ليه بعض الناس لما بيكبروا في السن ظهرهم بيتحني وبيكونوا ضعفاء، وفي ناس تانية اللي فاهمين طاقة مهما كبر في السن عنده حيوية. وهديكوا أمثلة بفيديوهات وأمثلة عملية لناس أصبحوا في قمة الحيوية والطاقة والقوة مهما بلغ بهم العمر. هننسف أشياء كتير من الأفكار اللي عندك عن السن وعن كبر السن وعن الحيوية والقوة. هتتعرف ازاي تحمي نفسك لو في اشخاص سلبيين محيطين بيك. بعض الناس، يا دكتور ازاي احمي نفسي من الطاقة السلبية؟ اصدقائي المحيطين بيا، اهلي، طاقات سلبية موجودة في حياتنا عادي، لان ده الطبيعي، الحياة فيها الاتنين. ازاي تخلي نفسك مستحيل طاقة سلبية تؤثر عليك، وبالتالي هتبقى رايق، وهتعرف ازاي تكون هادي، تؤثر فيهم
وتفيدهم بطاقتك، ولكنهم لن يؤثروا عليك ولن تتأثر بيهم. هتعرف أسرار كتير جدا. هتفهم مثلا الحسد عبارة عن طاقة أصلا، وبالتالي لما تفهم الطاقة هتعرف ان الحسد ده طاقة بسيطة عبيطة جدا، وهتبقى بتضحك وبتلعب بطاقة الحسد دي لعب بحيث لا تؤثر عليك نهائي. وهتدرك بوعي ان الحاسد لو أثر عليك معنى كده ان طاقتك نزلت جدا، وبالتالي انت بقيت اقل منه. لو انت واعي هتعرف ان طاقتك اضعاف مضاعفة، ولا يمكن لو اجتمع كل حساد الارض ان هم يحسدوك لن يؤثروا فيك شعرة، لانك بقيت فاهم طاقة الحسد او طاقة السحر بتعمل ايه، والاعمال والكلام اللي منتشر اللي راعب ناس كتير جدا. هتتعرف على قوة خارقة إلهك واضعها في الكون، فهتحس استمتاع رهيب في التعامل مع إلهك. أوعدك إنك مش هتعرف تبقى زي قبل الكورس تاني في المشاعر اللي قد تكون قديمة أو ملخبطة، لأنك بقيت متتعرف عليه بصورة أعلى وأقرب وأمتع مما تتخيل. أسرار كتير قوي هتعرفها في دورة الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي. قبل ما أختم، كلمة شفاء ذاتي بعض الناس فاهمينها بمفهوم سلبي. شفاء ذاتي معناها إيه؟ إله الكون خلقك ومودع جواك قدرة على التشافي ذاتيا من غير الاحتياج لشيء من الخارج. ده اسمه شفاء ذاتي. بدليل انك لو ايدك اتقطعت او اتعورت، الشفاء الذاتي بيتفعل لوحده، فالجرح بيلتئم حتى لو ما خدتش اي حاجة، حتى لو ما غطيتهاش، لو ما عملتش اي شيء، الشفاء الذاتي بيشتغل لوحده لغاية ما تلتئم. اذا كان القطع، الشفاء الذاتي ربنا خلقه بحيث يخلي الخلايا تلتئم تاني وترجع زي الطبيعي. طب ايه اللي بيخلي بعض الخلايا بقى تضعف وتموت مش تتقطع؟ لما الشفاء الذاتي بيقل جواك، لما حيوية خلاياك بتقل. وبالتالي لما تعرف التدريبات العملية اللي تعلي حيوية الخلايا والشفاء الذاتي يعلى، فالمناعة هتعلى، وبالتالي أي مرض موجود في الخلايا هيتلاشى تماما. هديك مثال أبسط بالتكنولوجيا يوضح الصورة. لو أنا النهاردة الجهاز بتاعي على الكمبيوتر بقى تقيل جدا، في ملفات كتير، فيروسات، كلام من ده ملخبطة، والجهاز بقى تقيل، عندك طريقتين: انك تروح لحد متخصص فاهم البرامج فيقدر يعرف بالتفصيل، بقى يقعد يحلل لغاية ما يعرف ايه البرنامج اللي متقل الجهاز فيشيله. وده المدرسة اللي الطب شغال فيها، الأمراض والعلاجات والخلايا والأبحاث، فيعرف المرض ده ايه اللي مسببه فبيتعامل معاه لوحده. أو إنك تقوم منزل سيستم جديد يشيل السيستم القديم، وبالتالي يرجع الجهاز زي كأنك لسه شاريه النهارده. اهي الطاقة بتعمل كده. عشان كده بنقول انها بتشغل التشافي الذاتي وبتعلي المناعة جدا. ومن فضل الله اطباء كتير وصيادلة كتير حضروا معايا الدورات اللي عملتها في مختلف الدول العربية، واقول لكم مفاجأة، والله فادتهم في شغلهم وفي حياتهم بصورة قوية. منهم اطباء الان بيعملوا دراسات ماجستير ودكتوراه في جامعاتهم على الطاقة وعلى تأثيرها في الحياة. فإذا كنت عايز تواكب الطفرة العلمية اللي بدأت بقالها 10 سنين في الأرض، يمكن هي موجودة من زمان بس بدأت تنتشر بمنتهى القوة، لو أنت طبيب أو صيدلي وعايز تتبين هيفيدك جدا في حياتك. آخر حاجة هختم بيها إن هنتكلم للناس اللي بيقولوا بقى مفيش دراسات مفيش كذا. في كمية دراسات لا تتخيلوها، هتستلموها وهتاخدوها معاكم، لدراسات مذهلة في الطاقة وكتب ومراجع علمية. لو انت عايز تستزيد اكتر بقى وتزود دراستك العلمية والاكاديمية اكتر، هتستلمها اثناء الدورة عشان تواكب هذه الطفرة اللي اصبحت الان داخلة في مختلف جوانب الحياة. وهتلاقي بعد اقل من 10 سنين كل من يدعي بانها خزعبلات او يدعي بانها مش حقيقية هو كمان هيكون بيستخدمها، لانها هتكون موجودة في كل حاجة. عايز افكرك ان البرينتر اللي هي الطبعة اول ما طلعت فضلوا يحرموها ويكذبوها ويعتبروا الجن هو اللي بيحركها لمدة 200 سنة، ومنعت من دخول العالم المتدين بسبب حجة ان في جن وخزعبلات بيحركوها، لانهم ما كانوش فاهمين بتتحرك ازاي، والتليفون وهكذا. وده اللي حصل مع كل اختراع جديد او اكتشاف جديد، حرب حرب حرب، وفي الاخر بينتشر وتلاقي اللي كان بيحاربه هو اللي بيستخدمه.
زي بالظبط لو تفتكروا زمان اول ما طلع الدش والتلفزيون انتشر، كان في بعض الناس بيحاربوا الدش والتلفزيونات والتصوير، وهم الان اللي بيستخدموه وبينشرهم في مختلف القنوات الفضائية. ده نبذة سريعة عن دورة الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي. هتلاقي مزيد من المعلومات أكتر في الصفحة. جعل الله كل أيامكم جنات ونعيم. أحمد عمار.